عليكم. وعليكم السلام. شلونك مختار؟ الله الله، ليش ايش فيك؟ يعني قايل له من ذب شاي ما ادري حامض بالقاع وتمسكت، هم زين الله من فركته. يلا ولا يهمك. هاي شنو هاي؟ شنو اللوسه هاي من الصباحيات يا فتاح يا رزاق؟ هذا مصباح ابو الفرقة الموسيقية الشعبيه، فتح محل يمك. بعد منها وش راح تشتغل رحمة الله. جا اسوي له لابو الملوك؟ ايش فيه؟ داق رجل وياي الا شيء من الكراده لنا ولا اني مال يلا. شنو اسبابه؟ بيني وبينك الواحد هم لازم يرجع لجذوره. جذوره شنو؟ جذوره يعني اصله مختارنا. إي. إي. هذا الحكي. هاي شنو يا بنت؟ ها؟ رتل مال النقل البري، خير ان شاء الله. هذا شعواط ابو العتيق يسموه. هذا كل اسمه شعواط مختارنا؟ ايه، يدخن قبل النار. لا، الحروف ايش اسمها؟ ها، قصبه. قصبه. ايه. ها، قصبه. ايه. اي. عرفتها؟ اكيد هاي تجمع. ايه، راسا بالحلال. لا تستحي مختار، روح ابوي يقول لي تجمع راسين بالحلال. الله يسمع من حلقك مختارنا، اي والله الله يسمع من حلقك. يا بنت تدري اكيد مكشوف عنك الحجاب. لا، مو اني توقعت يعني اسم بتهم اول حرف منه غصون. انت قلت كلها من اول حرف. مختارنا، شنو رايك لو تجي اخذ شوية اللحية ارتبها؟ لا، ما عنده. ليش؟ أنا قبل 10 أيام عدلتها. شنو شو عيني؟ يصير؟ شو يصير؟ قبل 10 ايام طيب الرقاع من ديرة عفج.